السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الأوفياء أينما كنتم. أتمنى أن تكونوا جميعا بخير وأن يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. فاليوم سأقدم لكم دواء بروكلار سيرو. المادة الفعالة أمبروكسول كلورهيدرات. دواء مخصص للكبار، يستخدم في علاج اضطرابات الجهاز التنفسي، وخاصة خلال حالات التهاب الشعب الهوائية الحادة والمزمنة، والتي تتسبب في نقص تدفق الهواء وتؤدي إلى الانزعاج في منطقة الصدر وضيق التنفس أو صفير التنفس، وما يصاحبه من السعال أو الكحة ببلغم أو المخاط أو بما يسمى التنخيمة. فهذا السيرو يساعد على إزالة تلك الإفرازات وعلاج صعوبة طرد البلغم، وكيمنع الاحتقان ويساعد على العودة للتنفس بشكل طبيعي. هذا الدواء يمنع في حالة فرط الحساسية للمادة الفعالة أو لأي من مكوناته. كذلك يمنع خلال فترة الحمل والرضاعة الطبيعية. كباقي الأدوية، قد يتسبب هذا الدواء في بعض من الأعراض الجانبية والتي لا تحدث عند الجميع، حيث يختلف ظهورها حسب طبيعة الجسم، مثل اضطرابات في الجهاز الهضمي، وتكون خفيفة، مثل ألم المعدة، غثيان، وقيء. ونادرا قد يسبب الدواء في دوخة وألم الرأس. قبل البدء بتناول هذا الدواء يجب عدم الجمع أو خلط هذا الدواء مع بعض الأدوية الأخرى لتجنب التفاعلات الدوائية، خاصة المضادات الحيوية مثل الأموكسيسيلين، سيفيروكسيم، إريثروميسين والدوكسيسيكلين، لأن تناوله مع المضادات الحيوية في نفس الوقت قد يزيد أو يرفع من تركيز المضادات الحيوية في أنسجة الرئة. بخصوص جرعة وطريقة الاستعمال، الجرعة المخصصة للكبار هي تناول ملعقة كبيرة مرتين في اليوم، صباحا ومساء قبل الوجبات، يعني ملعقة قبل الفطور وملعقة قبل العشاء. ثمن هذا الدواء فهو 30 درهم، متوفر في جميع الصيدليات. وإلى هنا نصل إلى ختام هذا الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة. لا تنسوا مشاركته مع كل الأحباب والأصدقاء والعائلة حتى تعم الفائدة. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديد، وكذلك التفاعل مع الفيديو بإعجاب وترك تعليق إن كانت عندكم أي أسئلة. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.